مساء الخير عليكم متتبعي القناة. j'espère que vous allez tous bien. la recette du jour هي فلون بالكراميل. نبداو المقادير. حنسحقوا ان كراميل. مي شنو لا ميزور تاعنا هي هذا الكاس لو فير تاع لا موطارد. سي انديسبونسابل، لازم لكم هذا لو فير ومع سنيوه كيما هذه، خاطر لي ميزور اللي حنمدها لكم تاع هاد السنيوه تاع هاد المول. نبداو بالفلون تاعنا بالكراميل تاعنا باردون. حنسحقوا فيه دو سكر، un verre تاع لا موطارد، فوالا هكذا un verre تاع لا موطارد تاع السكر. نزيدو له 2 مغارف تاع الماء تاع ماكله، فوالا، و2 عصرات تاع قرص. اللي ما عندهاش القارص تقدر دير بالخل. الخل ما يكون لازم يكون ان فينيغر بلون، خل بيض. لو غو سيترون سي انكور ميو. فوالا نحطوهم هادو كامل، حنحطوهم سور لو فو حتى يولو كراميل ونوريه لكم كي يوجد. هاوليك الفلون ديالي حطيتو على نار قليله ونحادرو بهذه الطريقه حتى يولي يمدلي اون كولور كراميل دوري ونحبس طياب. هاوليك الفلون ديالي لازم يرفد هذا اللون اكزاكتومون هذا اللون. نخلوه يبرد ومن بعد نحطو عليه الفلون. هاوليك لو كراميل نخلوه يبرد بيان حتى يولي يابس. دوك نجوزو نوجدو الفلون فاني. حنوجدو ان فلون لا باز تاعو اوتوماتيكمون حنخدموه بالبيض في ميزون. توجور حنحكمو الكاس تاعنا تاع لا موطارد، نعمروه فوالا كوم توجور، نفرغوه، نزيدو ومن بعد ندوز للبيض. نكسر 3 زو ونطلعهم بالباتر. يولو موس بلانش. نطلعو موس بلانش، متحقوش نطلعوه مليح مليح. نحكمو لويا 125 غرام تاع لويا، اوبليجي لويا. كنديروه بحليب تاع الشكاره ما يريحلكمش. الوغ نحطو كامل لو باكي تاعنا، نقول 125 غرام. نزيد له معاه 3 كيسان تاع الكاس تاع لا موطارد مي تاع الماء، نعمروه بالماء. راكم شفتوا كاع الفلون تاعي بلا ميزور لا ميم ميزور. الكاس تاع لا موطارد هاو الثالث صح. نزيد له اون كويير تاع لا فاني باش نحي ريحه البيض، اون بون كويير معمره. فوالا نزيد له شويه ونبدا نطلع. يدوب السكر مليح ويدخل الحليب. هاوليك كيفاش يولي هوموجين. هاوليك لو فلون لا باز تاعو لو فلون بالفاني، عمرته بالفاني باش نقتل ريحه البيض. نوري لكم لو كراميل كيفاش ولا. شفتوا كيفاش ولا يابس بيان. دوكا نحط لاباري تاعي، on appelle ça un appareil. ندفقوه داخل ونجوزو ديريكتومون نوجدو لا جينواز تاعو اللي تكون لو سيبورت ديالو باش ما يطيحش. وهذه لا جينواز حنكهوها بالكاكاو كما راكم تشوفوا هنايا المقادير. وشنو برك زدت الزيت باسكو نسيتو من قبيله. دوكا نجوزو لا جينواز تاعنا لو سيبورت تاع لو فلون ديالنا. نسحقو 2 حبات بيض كاملين. فوالا توجور لا ميزور تاعنا تاع لو سكر لو فير تاع لا موطارد نحطوه ونطلعوه وزيدو رشه تاع ملح. دوكا يطلع اوموش. شغل رانا نوجدو اون جينواز مي خفيفه صغيره.
كيفاش؟ هاي لك لا جينواز تاعنا، لا ميني جينواز هاي طلعت. حنزيدو لها توجور بلا ميم ميزور كاس تاع لو فيغ موطار تاع الزيت، ونخلطو خلطه خفيفه هنا دوكا. فوالا واحد دقيقه برك. دوكا نوجدو لا فارين تاع ديالنا، نحكمو لو فيغ تاعنا توجور، نعمروه ماشي كامل هذه الخضره، غنحطو كامل لي زانغريديون فيه. هذا هكا يكفي، موان دو دوا باش نحطو المغرف تاعنا تاع الكاكاو. فوالا لو فيغ تاعنا ناقص 2 صباعتين تاع فارينه، نزيدولو هاي لك نزيد نعمرها ان كويير معمره تاع كاكاو. فوق هاد الشي كامل نزيد مغرف تاع لا لوفور، انا عندي تاع الميزان نخدم تاع الميزان. فوالا مغرف بيان معمره. هاوليك لو ميلونج تاعنا فارين كاكاو اي لوفور شيميك، نخلطو غير بالعقل. حتى يتجانسنا لو ميلونج تاعنا يولي كومبليتوم مارون. انا خلطنا كاع من لا جينواز تاعنا. هاي ليك وكاكاو، ما تحقوش تنكهوها هاني بلا فاني بغيني غيان دو تو، جوست الكاكاو يكفي. الوغ نفكركم عندنا طبقه تاع الكراميل و لا باز تاع بلوتو لاباري تاعنا تاع لو فلون بالبيض، وانا زدنا له لا جينواز. فوالا ومن بعد في الطياب حتولي حتطلع كامل هذه لا جينواز بالشوكولا، ما تخموش كامل حتطلع وحتستوي بيان. هاولك لو فلون تاعنا قبل ما يطيب حنطيبو في حمام مائي ان با ماري. اني وجدت ان ريسيبيون اني حطيت فيه شويه ما بارد واني سخنت ما. تقدروا تسخنوه تقدروا تستغناو، انا باش برك نعاون الكاطو تاعي. والكوشه راهي سخونه 180 دوغري ويطيب برا 45 دقيقه، حيشد الطياب مي النتيجه تاعو هايله. فوالا حنحطو هكذا ونديه الكوشه بوندون 45 مينوت 180 45 دقيقه 180 درجه. دوكا نجوز لا ديكوراسيون. عندي شويه لا شونتي ماشي اوبليجي، يعني طون بور طون. عندي ان فيغ دو شونتيي بودر، نزيد لها دو لو غلاسي ما كونجلي، ولا اللي حبت الحليب بارد ثاني تمارش. طلعوها غير بالعقل. فوالا هكذا راني نعمل لا شونتي ديالي. هذه بور ديكور بور لو فلون كراميل ديالي. هاوليك لو فلون ديالي طاب، ندخل الموس يخرج بروبر بيان بروبر 45 دقيقه كما قلت لكم. دوك نقلبو تو سويت، ما نصبر ما نخليهش يبرد، سينو الكراميل هذاك يحكمهولي تو سويت. كي نخرجوه من الكوشه نحكمو لو بلا تاعنا ونقلبوه ونحطو له لا ديكوراسيون ونعودو نولو نشوفوه. فوالا هاني قلبتو نحي غير بالعقل. فوالا هاوليك الفلون تاعنا واجد، نخلوه يبرد شويه ونحطو له لا ديكوراسيون. هاوليك لو فلون كراميل ديالنا، لو فلون بين توش ديكور توت سامبل، شويه لا شونتي مع لي سوريس كونفيت. ما تنساوش الاشتراك في قناتي وحطونا جيم ولا كومونتيو. هاوليك الفلون ديالنا بعد ما وجد فيه 3 زيتاج كما راكم تشوفوا، فيه لو كاكاو، فيه لا جينواز كاكاو، فيه لاباري فاني، وفيه لو كراميل من الفوق، وصلوا بيتي توش بلا شونتي ولا سوريس. هاوليك صحتكم.